السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله الرحمن الرحيم، في ال tutoriel غادي نشوفوا كيفاش ندخلوا المسار وكيفاش نبدلوا ال mot de passe ونشوفوا حوايج اخرى. هذا هو ال lien متمدرس، غادي تلقاو lien في description. كما كنشوفوا هنايا فضاء الخاص، كتكتب بريد الكتروني وكلمة سر. هاد ال login وال mot de passe كتاخذو من عند الادارة ولا الحراسة العامه، ومن بعد داك ال mot de passe اللي كيعطيوك كتدخل باش تشونجيه. كنجيو هنا كنديرو البريد الالكتروني، كلمة السر، دخول. كيف كنشوفو هنا كيعطيك الفضاء الخاص، وهاد ال lien هذا كيعطيك باش تبدل ال mot de passe. هنا كدير كلمة السر القديمة، هنا ال mot de passe جديد، وكتعاودو هنايا. كيف كنشوفو هنا خدمات مسار اللي كتلقى فيهم بزاف المعلومات. كيف كنشوفو هنايا كيعطيك المعلومات ديالك، الاسم والنسب، المؤسسة، الأكاديمية، النيابة. هنا كيعطيك نقط المراقبة المستمرة، الدورة الأولى والدورة الثانية، وكتختار السنة الدراسية اللي بغيتي تشوف النقاط ديالها، اسم المؤسسة، عدد التلاميذ. هنا كيعطيك المسار الدراسي ديالك، المدارس اللي قريتي فيهم، المستوى والشعبة. هنا علبة الرسائل، هنا فين كيصيفطوا لك ال résultat ديال النقاط، بحال مثلا البكالوريا كتلقى هنا النقاط ديال الوطني وال mention الى اخره. هنايا مساعدة، كدير plus كتقرا هادشي وكتشوف العنوان وداكشي. عاوتاني الدعم التربوي، بحال مثلا ندخلو السنة الثانية بكالوريا غتلقى بعض الدروس باقي ما داروش كلشي، بحال مثلا الرياضيات كيف ما شفنا غادي تلقى دروس مصورة. هنا كاينين كاع المستويات. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel الجاي ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتبارطاجيو الفيديو، وإلا كان شي تساؤل ولا بغيتو تعرفوا شي حاجة على مسار ولا شي مشكل، ديروا commentaire ولا صيفطوا لي في ال compte Gmail. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.